شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. رؤيا رآها أحد الصحابة وهو طلحة بن عبيد الله. رأى في المنام صاحبين له قد أسلما وحسن إسلامهما. أما أحدهما فكان مجتهدا في العبادة وغزا مع النبي صلى الله عليه وسلم غزوة فاستشهد فيها، وأما الآخر فمات بعد هذا الأول بسنة. رآهما في المنام وكأنهم في أرض المحشر، وكأنه أمر بهم ليذهبوا إلى الجنة، فأذن للذي مات ثانيا أن يدخل الجنة قبل صاحبه الذي استشهد في أرض المعركة وكان مجتهدا أيضا في العبادة. فتعجب طلحة من هذه الرؤيا العجيبة، كيف يدخل الذي لم يمت شهيدا في أرض المعركة قبل صاحبه؟ فقص هذه الرؤيا على النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: ومما تعجب يا طلحة؟ أليس الآخر قد أدرك بعد صاحبه، قد أدرك شهر رمضان فصامه، وأدرك كذا وكذا صلاة، فلما بينهما أبعد مما بين المشرق والمغرب، لأنه أدرك شهر رمضان. ها أنت يا عبد الله قد أدركت شهر رمضان، فاحمد الله واشكره، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. إنك تفرح حين يبلغك الله هذا الشهر العظيم وهذه الفرصة الكبيرة. هذا الشهر العظيم جعله الله مثابة للناس ليعودوا فيه إلى الله، ليتقربوا إلى الله جل وعلا بشتى أنواع العبادات، لتغفر ذنوبهم. للصائم فرحتان يفرحهما: إذا أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. فثق أنك ستفرح بهذا الصوم وعاقبة صومك عند الله جل وعلا. اعلم أن هذا الصوم يبعدك عن النار، كما قال صلى الله عليه وسلم: من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. ها نحن قد أدركنا شهر رمضان، فلنسعد به ولنهنأ به ولنفرح به، ولنشكر الله الذي أمد في أعمارنا فأدركنا هذا الشهر العظيم. إذا كان أول ليلة في رمضان فتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وصفدت مردة الشياطين، ونادى مناد: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. والحديث صححه الألباني وغيره. ألا فلنقبل على الله، فإن من صام رمضان وقامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، غفر له ما تقدم من ذنبه. إن رمضان فرصة للتغيير، فرصة لأن نجد السير إلى الله جل وعلا، لأن نصلح أحوالنا مع الله، أن نصلح أحوالنا مع عباد الله جل وعلا. أسأل الله أن يصلحنا وإياكم، والحمد لله رب العالمين.